يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما واضلا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها الناس زارب الله قال بزاج دقيقة من التواوسوا الحذر من مخالفة الرسول صلى الله عليه وسلم متنكك ملكتنيون عليه الصلاة والسلام كمكارن هون بلو ساتشم مكارن هلاك طفاتنا. أمر الله سبحانه وتعالى المسلمين بطاعة النبي صلى الله عليه وسلم ورغبهم فيها. الله جل وعلا عز المسلمون النبي عليه الصلاة والسلام من نتازاتشو قفافتوال ونهاهم عن معصيته وحذرهم منها ملتنيان كمان مسلم كالكل الله جل وعلا. فقد بين القرآن الكريم قرآن برقت أبرارتوال أنه ما من رسول أرسل إلا ليطاع ويتبع. الله قرآن لاي عندم نبي الله كم سويتشو اندي تاززونا اندي كتلوت بيوننجي. وقال تعالى وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. عندم نبي الله كم ملكتني الله كم بالله فقاد اندي تازز سويتشو اندي كتلوت انجي. نعم رسول عليه الصلاة والسلام لن يتلقوان يزوت يمتط باتك عليك الكلاون منون تزازم مقبل اللبن على الرأس والأين. وما آتاكم الرسول فخذوه ملكتنيا ويزولاتشون يمتاون نقر تقبلوت سمعنا وعطعنا بلو على الرأس كتنقلات بلاي. وما نهاكم عنه ككلك لو دمو فانتهوا تقطبوا واتقوا الله انفروت إن الله شديد العقاب. الله سامة مكتات يكتال ملكتنيا ولا أمسا لا التكتل لا التازز لا اجقر لا سلطة لرسول عليه الصلاة والسلام اجقر مستد قديتان ويسلموا تسليما. نعم نقرقن إيه هنو يال بذو سووش ملكتنيا عليه الصلاة والسلام يكارنالو يخالفالو بتكبارم بنقرم ምክንያቱ የመጀመሪያው ምክንያት ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ለመቃረን የመጀመሪያው ምክንያት ضعف الايمان بالله عز وجل በኢማናችን ደካማ ስለሆነ ነው። ضعف الايمان የኢማን ድክመት والجهل بالدين ዲናችን ላይ እውቀት አለመኖር والكبر ኩራትም አንዱ ሙኻለፋ ያመጣል والعجب በራስ መደነቅ መኮፈስ والصحبة السيئة ክፉ ጓደኛ መጎዳኘት واتباع الشهوات والشبهات شبهان الناس سميت مكتل فاستحبوا العمى على الهدى كناتشاون تتو سميت مكتل. نعم لغنا يا شيطان منقد وسواسي مكتل النزي من سيوش ناتشو الرسول عليه الصلاة والسلام لمخالف. نعم الرسول عليه الصلاة والسلام مخالف وازانا قرأي دلم حلاك بأن مسلم لاي بمحاورة لاي يا الله كنت يسكتل البتال وسخطه وعذابه. يا الله كنت يا الله كنت بدنيا بآخرة يا متابت جلال رسول مخالف وزايد اللم وجلب الفتن والابتلاء بالذل والصغار سويو فتنا عندي متابت بلاء وردتنا متنانس شنفة عندي متابت من سينو رسول المخالف عليه الصلاة والسلام. قال الله فليحذر الذين يخالفون عن أمره يتنققوا النزاه كرسول عليه الصلاة والسلام تئزاز يميافنقطوا يميكارنوا سووج. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة دات متاباتهم أو يصيبهم عذاب أليم. فتنة إمام أحمد شرك وينما شك وينفاق لي ونجلال. رسول عليه الصلاة والسلام بهون نجر سكارناتشو فتنة ويدمو أسامة مكتات كياما كان كبادنا سبحان الله. رسول عليه الصلاة والسلام وجعلت الذلة والصغار على من خالف أمري ومن تشبه بقوم فهو منهم. وردتنا متنا نسنا شنفت تدرقوال
የኔን ትእዛዝ በነቀፈ ሰው ላይ አሉ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም نعم رسول عليه الصلاة والسلام نعم على مكارن على متازز كلكلاتشون على مقطب الساتشون مخالفة ما أدرك حلاكنا حلاك طفاتنا استي النموذج بقهالي تايو رسول عليه الصلاة والسلام مكارن بدنيا لا فتنة فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة بقهاد لمثالة يتايون نعم نملكت عند صحابة نبرنا عند صحابة نبرة عند سوية نبرة رسول عليه الصلاة والسلام مخالف يميامة أو مزز عندنا منا نموذج نملكت يمجمروا عند أن رجلا أكل عند النبي صلى الله عليه وسلم بشماله عند سوية نبرة إمام مسلم نزقبه برسول عليه الصلاة والسلام أتقب بقرا وبلا رسول عليه الصلاة والسلام بقرات تبنوا بقرات تتتتوا لا تأكلوا بالشمال فإن الشيطان يأكل بالشمال بقرات تبنوا بقرات تتتوا شيطان سرانو بلوال يسويا سمتوا عليه يسويا قال كل بيمينك بقني بلا آلت إنكار منكر دعوة رقلت قال لا أستطيع الجلم على جو رسول عليه الصلاة والسلام قال لا استطعت التجال آلت دعاء الرقبة رقمت ما منعه إلا الكبر كراتنا كلكنو بقنين دياي بلا يادرقو كرات رسول عليه الصلاة والسلام لما كارن يقابزالنا أبى واستكبر وكان من الكافرين إبليس عليه لعنة الله بكرات كونوا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى انبيال واستكبر وكان من الكافرين إنك مراس لا يمدنك أنا خير من خلقتني من طين خلقتني من نار وخلقته من طين أسجد لمن خلقت طينا لا آدم سجود الجسبال انديت سجدان له نيك سوشال الله عجب راس مكوفس مدنك كرات إنكو كساني فتركني اسلكو كجكاني فتركو أسجد لمن خلقت طينا كجكاني فتركو انديت عجب كذا درقو قرر من قال فما رفعها إلى فيه إجو درقا قرج فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم فتنة سبحان الله ليلة حديث مثالي رسول عليه الصلاة والسلام بونا من قدات جولاي سفرات جولاي من قالوا زار اللي تايلين أولو نفاس تمتالج عندهم سون دايكم جمال يالله جمالون يسر كوچ بلالو رسول عليه ሁሉንም አዘዙ ሰሃቦችን ሁላችሁም ቁጭ በሉ አንድ ሰው እንዳይቆም አሉ ከዛ በኋላ ሁሉም ገመኑን አሰረ ሁሉም ቁጭ አለ فقام رجل አንድ ሰው የቆመ የረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም አምር ሲጥስ እንዳይቆም ብሏል እኮ ሲያንቀጨቀጨው ቆመ فألقته في جبل الطي من بعد تلك ترارا አለ አውሎ ንፋስ ወስደው እዛው አደረቀችው ገደለችው فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة يتنققوا النزاع يا رسول عليه الصلاة والسلام أمر متأسو سوّج ليلة ابن عباس يورى حديث الرسول صلى الله عليه وسلم دخل على عربي يعوده عند قطر نبر تاموال رسول صلى الله عليه وسلم كرم نبراتشو شر نبراتشو قطر كتمي سايل ሁሉንም በኩል ያዩ ነበር ታመመ ሊጠይቁት ሄዱ በጣም ታሟል ሰውየው وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل على مريض يعوده رسول صلى الله عليه وسلم በሽተኛ ሊጠይቀው ሲገባ ይል ነበር ለሁሉም በሽተኛ لا باس طهور ይላል ይሄ ዱዓ ነው አንድ ሰው ሲጠየቅ ታሞ ይሄ ይባላል لا باس أبشر ችግር የለም طهارة ነው ኢንሻአላህ በአላህ ፍቃድ ለኸይር ነገር ነው አላህ ጀባለ ወንጀል ሊያበስል ደረጃን ከፍ ሊያደርግልህ ነው ልክ እንደማንኛውም ረሱል ምን አሉት لا باس طهور አሉት ኢንሻአላህ አሉት طهور طهارة يالك يالله طهارة لا باس ችግር የለም طهارة ምትለኝ አለ كلا بل هي حمى تفور على شيخ كبير تزيره القبور እንዴ አይደለም በጭራሽ አለ
طهارة የሚባል ነገር የለም በጭራሽ እኔ እኮ ወባ እኮ ያንቀጠቀጠችኝ ነው በዛ ላይ ሽምግልና ነው ቀብር እኮ ልትከተኝ ልትገለኝ እኮ ነው አለ የረሱል ላ በቀበል ምን አለ የረሱል አምር ለምን ይጥሳል ነቢያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ነዓም ኢዘን እሺ ካልከ ይሻሉት ከዛ ሞቶ አደረ ኢማም አልቡኻሪ ረሂመሁላህ አያ من آيات النبوة በሚል ነው ይሄን የጠቀሰው ሞቶ አደረ የረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ዱዓ ነው ኢንሻአላህ ዱዓ አድርግልኝ ሩቃ አድርግልኝ ቢልስ فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه ابن تيميه رحمه الله مجموع الفتاوى لاي يونا حديث يورال رسول صلى الله عليه وسلم صلى الرسول صلى الله عليه وسلم على ظهر دابته مره عندكن بنساتاچو لاي رسول جملاچو لاي سجدوا وامروا من معه ويصلوا على ظهور دوابهم ሁላቸውም ግመላቸው ላይ እንዲሰግዱ ትእዛዝ አስተላለፉ ለሷሃቦቻቸው ረሱል እሳቸው ጋር ያሉት ሰዎች ማለት ነው ከዛ በኋላ አንድ ሰው የነጠላለና ወረደና መሬት ላይ ሰገደ ተመልከቱ ረሱል አለይሂ ሰላም ሁላችሁም ግመላችሁ ላይ ሰገዱ ነው ያሉት እሳቸውም ግመላ ላይ ሰገዱት አንዱ ደግሞ እንቢ አለና መሬት ላይ ሰገደ ረሱል አለይሂ ሰላም ምን አሉት مخالفون يكون مخالفة أمطال يسوي خالف الله به الله مخالفة يرقبتانه فلم يموت حتى ارتد عن الإسلام الله يتبكن سويه كافر وموتا ردة قبطه موتا سبحان الله ما جرشاو تبلاش بدنه ما جرشاو تبلاش فليحذر الذين يخالفون عن أمره فتنة أو يصيبهم عذاب أليم كسلمنا وطن يموتون الله يطبقن كبادنا نعم سلازي رسول عليه الصلاة والسلام المخالف ليلة عن حديث إمام البخاري وراونه عن ابن المسيب سيد التابعين عن أبيك أبات ويزو أن أباه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم أبات ودى رسول عليه الصلاة والسلام متعنا ما اسمك قالت رسول عليه فقال ما اسمك سمه ما أنه أولت قال حزن እኔ ስሜ ሁዝን ይባላል ትካዜ ማለት ነው ትርጉሙ ማጥፈዝም ነው ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም አንተ ሳህሉን አንተ ገር ሳህል ነው ስምህ ቀየሩለት ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا سهل ما تقر ማለት ነው ምን عليه زويه قال لا اغير اسما سمانيه ابي اباتي زيمنين سم አለውጥ ማለት سبحان الله من الله يا رسول عليه الصلاة والسلام مكر بكبر رسولكم كأباتوا بلاينو النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم نبيكم كأباتوا بلاينو لا مانيوش كأباتهم بلاينو بالمؤمنين رؤوف الرحيم كأباتهم بلاين ميازن لنا أرحم الناس وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إنما أنا رحمة مهدى نسيت وطن يالو رسول عليه رحمة نيالو من على ابن المسيب فما زالت الحزونة فينا بعد كذابوا على بينيا بيت لاي حزن توقدوا كمال عندي كبتي تفعل عندي نبرتك كاتا عندي سوي موتال عندي كل حزن بسباتين حزن وحزن ونالا بيكبل سي رسول عليه الصلاة والسلام فتوى سلزي رسول عليه الصلاة والسلام حلاكنا متقارن فما تركتكم يتوقعون تون فإنما أهلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم الرسول عليه الصلاة والسلام سووش متفوت هلاك لا يموركت نبياتوچن سيقارنون ስለዚህ ይሄ በጣም ልንጠቅ በረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ልናከብራቸው طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر وأن لا يعبد الله إلا بما شرع أن سو أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله بلو سيمسكر الذي مالته مالنا رسول متاز فصم تازاج مهون ስለዚህ رسول مخما خالف الله للفرع يقبل الله جل وعلا خاتماتنا يبجلن وبالله التوفيق